سمع الله لمن حمده. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. اللهم أنت اللهم لا إله إلا أنت. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت العزيز ونحن المذل. أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. أنت الأول والأولين وأنت الآخر والآخرين. أنت الأجود والأجودين. اللهم أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت ملك القيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. اللهم أنت اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت الحق ووعدك الحق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك
بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل اللهم هي جنتنا وقرارنا، يا من رد يوسف على يعقوب، وكشف الضر عن أيوب، وأجاب دعوة زكريا، وسمع يونس تسبيح ابن متى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار ما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا
متقبلا صالحا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشف مرضانا وعاف مبتلانا واقبل صيامنا واقبل صيامنا واقبل قيامنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافة في الدنيا والآخرة. اللهم ارحم أن أمتي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أن أمتي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وأنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك ومغفرتك. اللهم تقبل دعاءنا في هذه الليلة المباركة. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا. الحمد لله على ما خلقتنا. الحمد لله بما رزقتنا. الحمد لله بما هديتنا. الحمد لله على نعمة القرآن. الحمد لله على نعمة غلوب رمضان. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. ونعوذ برحمتك قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب. صرف قلوبنا على دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المعهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلاد الباكستان. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر.
اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من الذلة والمسكنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار، ونعوذ بك من فتنة الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا وعافنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والبرص والجزام ومن سيء الأسقام. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وحلالا وعملا متقبلا صالحا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
حساب. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عما سواك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من الفتنة المحيا وممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن، وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.